سلام عليك من خائنين، سلام ليس لأجل التحايا ولكن سلام المستسلمين. يا غزة ويحك ارحمينا، بالله ربك لا تفضحينا. يا غزة لماذا لا تصبرين؟ فقط 1000 عام امنحينا وسترين كيف سنصول ونجول عبر هذه 1000 من السنين. وسنمطر الغرب بصواريخ من توسلنا وتسولنا فأنظرينا. وسندعو الله للغرب في كل صلاة، عسى ضميره أن يصفو وعسى قلبه أن يلين. وعسى أن تجدي بعد هذه 1000 عام ماء أو دواء أو طحين. ها نحن قد حضرناك ونصحناك، ولكنك لا تحبين الناصحين. فتحملي وحدك عواقب قرارك، ولومي نفسك واعذرينا، وموتي بصمت من فضلك ولا تزعجينا. آل آن ثرت وانتفضت وأشعلت الكون أنينا. ماذا بهاك؟ وهل عساك حياة عز تطلبين؟ ألهذا الحد يا عجولة للكرامة تتعطشين؟ ألهذا الحد تعدين الكرامة كنزا مفقودا ثمينا؟ يا غزة ويحك، يا غزة ويحك، وويح اختيارك لهذا التوقيت الذي فيه تستصرخين. أتستصرخين بعد أن أضخمت قروشنا وعروشنا وجيوشنا؟ أتستصرخين؟ أتثورين بعد أن بات كل واحد منا عجلا سمينا؟ أتثورين لتفضحي عوراتنا وكل سوآتنا تكشفين؟ فلتكشفي ولتفضحي قوما بعار غارقين. لا لن نبالي فنحن من قوم متبللين. إن اكتسينا كل درعا واتخذنا الغدر دينا. فلتصرخي واستصرخي فلن تجدي منا نصيرا أو معينا. واشفي خليلك بالدعاء وفي كل صلاة العنين. ونبقى الآن مع كلمة من تسمح لي بتعنا